حي على الصلاة. شنو الذهب شنو المال اللي يحب يتوطن الحتفه، راد قال يزور حسين من ايده ينقطع شفه، انطينا جفوفنا بالحال وركبنا نزورك. قواك الله ابويا زاير. حياك الله عمي، قوى حيلك هلا. قوى حيلك. الله يحفظك. يا رب مقبولة ان شاء الله. ربي يعملك حجي. الله يحفظك حجي، الله يخليك. ابويا اذاني يأذن. إيه حجي. جماعتك صلوا. ايه ادري بي حجي. ليش ما تقوم تصلي وياهم؟ حجي الله كريم، ان شاء الله منها قاعد اصلي. ويا هاي الصلاة لا دونها ولا عنها، ليش هيك ابويا؟ يلا ابو عمار. احاكيك ابويا. عم خدمتك انا، ان شاء الله منها قاعد اصلي. تميل هاي عن اذنك خلنا احاكيك. ميلها ابويا. حجي شلون واحد ما ياخذ راحتي؟ ابويا. يلا سولف حجي. ابويا ترى والحسين استشهد على مود الدين والصلاة. اعرف عم دربي. انت ما سامع بالزيارة شو نقول؟ اشهد انك قد اقمت الصلاة واتيت الزكاة. ابويا ترى الزيارة مستحبة والصلاة واجبة، وانت بكيفك بعد ابويا، انا نصحتك وانت بكيفك. خير ان شاء الله حجي، الله يوفقك. طبعا نصيحة الحج صحيح، الحج من نصحني اجي نصحني عمود اصلي انا، عمود الله يغفر لي، لان الحسين شهد عمود الصلاة، كلامه صحيح، فانا لازم اقوم اصلي. الحج لو يكرهني ما انصحني، بس الحج من حبه الي، لان انا بعدنا الشاب ولازم اصلي. والجهاز شنو الذهب شنو المال اللي يحب يتوطن الحتفه، راد قال يزور حسين من ايده ينقطع شفه. بارك الله بك وليد، هيك وصلي حتى الحسين يتقبل زيارتك، ولا تنسى ادعي وياك ذمه برقبتك. هلا بيك، توصل بالسلامة ان شاء الله.